السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي على خير وبخير. المهم نتمنى يلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله. غادي نشارك معكم واحد الكيك بداك ال moule ديال البيم اللي داير ضجه. فعلا فعلا زوين، يستاهل انه كان بثمن ناقص. المهم كتجي واحد الكيكه رائعه، نتوما غادي تشوفوها وغادي نشارك معكم المقادير. وهذا كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وديروا له j'aime ولا كانت تستحق الاشتراك علاش لا، تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. المهم انا هنايا غادي نخدمو غنديرو في الطراب الكهربائي. بغيتو تخدمو غير بيديكم ديروا عادي، يعني هو تيسهل الطراب الكهربائي، تيسهل زعما مولينيكس ولا هذاك الاخر ديال اللي كنطلعوا به، هذا اللي بغيت. المهم هنا المقادير، انا درت جوج بيضات، درت قبيصه د الملحة راه غير ما تسجلتش، ودرت كاس مع مرش ديال سنيده، سكر سنيده، هنايا هنا عاد درت القبصه د الملحة حيت باش تتقاد الذوق. صافي. وهنا غادي نزيد واحد خنيشه ديال vanille باش تيحيد داك الجهد ديال هذا، ولا عنده vanille سائل يديرو، المهم اللي متوفر عندكم. هنايا غادي ندير كاس لارب د الزيت، كتجي زوينة عرفتي، كتجي مفشفشه. انا اول مرة كنخدم هذاك ال moule ديال بيم، اول مرة. وهنايا راه درت كاس لارب د الحليب، اللي بغى يدير دانون يديرو، اللي بغى يدير الحليب يديرها، كله والاختيار ديالو. هنا فاش طربتها راه شتي هذيك اللي كتبقاي بيديك شحال باش على ما يبيض لك البيض مع سنيده ويولي متخلط بهذه الطريقة هذه باش يطلع لك بهذا هذا كيشد لك اليد. اللهم هنايا في هاد مولينيكس تيجي ساهل. صافي. هنايا خويتو في واحد الجبانه ولا soupière ولا المهم كلها وكيفاش تيقول لها. انا يمكن راه باش كتزعزعوا راه كنتو غطيحوا، التليفون كان غيطيح. صافي. هنايا المهم درت كاس ديال الدقيق هو الاول، زعما الا ما كنتوش مغربلين الدقيق قبل ما ديروه في شي طاسه ولا فين تديروه، غربلوه باش ما تيبقاش داك الكويرات حيت تيبقاو في هذا. صافي. المهم انا غادي نخلط هنايا هاد الكاس ديال الدقيق. تخلطوه مزيان باش ما يبقاش داك الدقيق محبب في الخليط، ما يجيش محبب. انا راه تنخدمو مزيان. ولا وصلتوا لهنايا ما تنساوش ال like، وحيت راه الا بقيتو يسالي الفيديو راكم غاتنساوني في les likes، كتنساوني دائما. ما تنساوش ال like، هبطوا دابا ديروا لي واحد like، وحيت هو اللي تيفعل القناة. هنا زدت الكاس ديال الكاس الثاني حيت اصلا ندير فيه جوج كيسان وجوج خمارات ديال الكاطو، جوج خنيشات، هادو فيهم 8 غرام يمكن. هادو فيهم 8 غرام. وهنا جوج خنيشات ديال الكاكاو. اللي عنده هذاك العبار بغى يديرو زعما اختياري، ماشي غير هذاك تيجيبو داك ديال العبار كيجيبو كحل بزاف، كيجيب الكيك زعما مغلوق بزاف. ولكن هذا لا، هذا تيجيبو بواحد هذا ماشي غالق، وزايد هذوك فيه المرار، فيه المروره، هذا ما تيديرش المرار. صافي هنايا ضروري هكا، ضروري دوزوهم في الصفايه هكا باش ما يبقاش داكشي مكلكل، زعما حبيبات ما يبقاوش. المهم كل ورا كيفاش تيهضر، كل مدينة والشرح ديالها. صافي هنايا راه غادي نبقى نخلط هاد المكونات كاملين حتى يتجانسوا باش ما يبقاش داكشي مخلط، ونخدموه بيدي، خدموه بيديك مزيان زعما باش ما يتكورش. هنا راه جبت هذيك المعلقة باش تنهبط هذوك اللي لاصقين في الجناب، باش ماشي حتى نخلط وعاد نبغي ننزل في المول يبدا ينزل ليا داكشي مخلط، زعما ما مخلطش. صافي هانتوما كتشوفوا شتي الطريقة كتنخدمها، راه تنخدمها مزيان. واللي بغى يدير في هذاك ال hachoir يخلط كلشي، راه تخلطي حتى الطحين تما حتى هو تيخدمو ساهل، زعما ما تيجي كلشي هكا مخدوم. بغى يسهل عليه الطريقة يسهل، زعما كاين زعما بزاف ديال الطرق والنتيجة وحده كتجي. هنا هاد ال moule هذا راني هو راه ما تيلصقش، ولكن المهم انا دهنته بشوية الزبدة. اللي بغى يدهنو بالزيت يدهنو، اللي ما بغاش يدهنو ما يدهنوش. المهم انا درت له شوية الزبدة بلا دقيق حيت ما تيلصقش. صافي هنا كتهزو يديكم مزيان باش تيهبط داك الخليط صافي. وتتكونوا هنا شاعلين الفران سخون، ومنين تدخلوها تتنقصوا عليها العافية، كتولي العافية عليها مهيله حتى ما كتحلوش عليها. خلاص الطريقة ديال هذه هو انكم ما كتحلوش عليها حتى كتشموا الريحة ديال بان راه بدات كتخرج الريحة ديال الكيك. عاد ديك الساعة تحلوا الفران وهبطوها الا شفتوها هذا. المهم هي هنايا راني خرجتها، الا شفتوها مازال ما محمراش من الفوق كتدخلوها تتحمروها. انا صافي كتحمر ليا حيت انا عندي العافية غير على جهة واحدة، كتحمر من الفوق ومن التحت. ها انتم شتي ها ال moule ها هو ما تيلصق ما والو، غزال فعلا زعما. وعرفتي حتى الثمن ديالو زعما يستاهلو، ماشي زعما غالي. صافي هنا قلبته في هاد الطبيصل هذا اللي عندي ديال هذا، وهنا راني ذوبت شوية ديال الشوكولاط مع شوية الزيت. التزيين اختياري تيبقى، اللي بغى يخليها هكا كيخليها، واللي بغى هكا يزينها بالشوكولاط يزينها، كله وشنو بغى يزين. التزيين تيبقى المهم اختياري هذاك. هنا صافي انا درت لها غير هاد شوية ديال الشوكولاط هكا من الفوق. انا غادي نبقى نطلقو بشوية د المعلقة، بشوية د المعلقة، معلقه غنبقى نطلقو بشوية زعما باش يهبط في الجناب. صافي ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا هنا انا راني دوزت شوية ديال اللوز عندي، دوزتو هكا في شوية د المقله وهرمشتو هكا في هذا. صافي وزينت به. اللي بغى يدير دوك الحليوات عنده للدراري يديرهم، اللي بغى يدير دوك الشوكولاط حبيبات حتى هو يديرو، اللي يحك غير الشوكولاط ويديرو من الفوق يديرو. زعما التزيين تيبقى انت والابداع ديالك. صافي هانتوما شوفوا كيفاش كتجي رائعة في الحقيقه، وحتى المذاق جات غزاله، ما نقول لكمش كيفاش جات، وجات مفشفشه. صافي غادي نقطع معكم هنايا واحد الطريف. ايوا نتمنى نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وما تنساونيش في les likes وفي ال partage وفي الاشتراك وتفعيل الجرس باش تكونوا نتوما الاولين اللي غتشاهدوا الى فيديو حطيته. ها نتوما شوفوا شتي كي كتجي مفشفشه، كتجي رائعة. ايوا هذا هو الفيديو، نتمنى نتلاقاو.